السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم نهار جديد وفيديو جديد على قناتي حياه المنزليه ووصفات سهله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ان شاء الله ينال استحسانكم ويعجبكم البنات. المهم بما ان الفيديو ديال سائل ديال غسيل ديال الاواني عجبكم، اليوم ان شاء الله غنشارك معكم سائل ديال غسل الملابس بطريقه سهله ومبسطه كيف ما العاده، مع الحيل ديالي والوصفات السهله، وغادي تعجبكم باذن الله. ضربوا دويره في القناه وغتلقاو فيديوهات اللي غتستافدوا منهم بزاف بزاف البنات. مرحبا بالمتتبعات الجدادين اللي انضموا للقناه، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. كنتو مازال ما اشتركتوش اشتركوا وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش ليا داك البصيمه، ديروا لايك باش يطلع الفيديو لاكبر عدد من المتتبعين وزيدكم الوصفات. المهم اليوم غادي نشارك معكم سائل ديال الغسيل بطريقه سهله ومبسطه. غادي نحتاج واحد الصابونه ديال الحجره ديال المنجل ولا ديال الكف اللي متوفره عندكم ديال 2 دراهم، وعندي نص كيلو ديال المسحوق ديال التصبين. عندي تما اريال خديت. نتوما خذوا اي نوعيه ديال المسحوق كتصبنوا بها. انا كل مره شنو كناخذ؟ مره كناخذ ميو، مره اريال، مره تيد، مره كاين بزاف ديال الانواع. خديت غير نص كيلو ديال العبار، وخديت كذلك داك الصويبينه 2 دراهم. وغادي نحتاجوا واحد المعلقه ديال بيكربونات الصودا. الا كانت متوفره، ما متوفراش ماشي مشكل. بالنسبه للماء انا دايره 4 لتر ديال الماء غليان. ضروري يكون عندكم واحد البانيو كيقاوم السخونيه، ومغرفه ديال البلاستيك تقاوم حتى هي السخونيه. والا ما كانتش مغرفه البلاستيك، مغرفه ديال الخشب. ما ديروش مغرفه ديال الانوكس ولا ديال الانوكس ولا ديال الحديد، لا. ضروري تكون البلاستيك ولا الخشب باش يبقى لنا المسحوق ديالنا ثقيل، ما يخفافش لينا. صافي غادي نضيف داك المسحوق. كما قلت لكم ديروا اي نوعيه المسحوق عندكم. الا كنتو كديروا شي معطر، معطر ديال التصبين، حتى يبرد لكم الخليط ديالكم لمده ديال 6 ساعات ولا 7. عاد ضيفوا المعطر اللي كديروا نتوما. صافي كيف ما شفتوا معايا درت تقريبا 1 لتر ديال الماء، وبقيت كنخدم به داك المسحوق ديالي وداك الصابونه. هكا كنطلقوه مزيان مع التحريك المستمر واحد 5 دقائق هكا. المهم انا درت لكم تسريع الفيديو باش ما نطولش عليكم. بطبيعه الحال واحد المعلقه ديال بيكربونات الصودا، متوفره ما متوفراش عندكم ماشي مشكل. الماء راه غليان البنات، هو يعني على البوطه كيطيب. في نفس الوقت انا كنخدم الخليط ديالي. غادي نضيف داك 3 لتر د الماء الاخرى اللي بقات ليا، وانا كنحرك التحريك المستمر مزيان. كنحركوا البنات حتى كيتخلط لينا مزيان داكشي، كيدوب داك المسحوق كيدوب، وداك الصابون اللي حكينا حتى هو كيدوب مزيان. غادي نخليوه ليله كامله. عاد غادي نعمروه في السطل ديالنا ولا في البيدو، ولا تكونوا كاع كتخلطوه في شي بوطه ولا شي سطل وخليوه. المهم انا درت معكم كميه صغيره، نص كيلو. هذه كدوز ليا شهر البنات، نص كيلو كدوز ليا شهر. بهذه الطريقه هذه. الا ما خلطتهاش كيدوز ليا كيلو كيدوز ليا شهر. الا درت هذه الطريقه هذه نص كيلو كيدوز ليا شهر، يعني كتقتصدوا النص البنات، النص ديال الكميه كتقتصدوا. هانتوما المسحوق ديالي هو هذا. انا غنعمرو دابا في البيدو، غير دفا شويه وغنعمرو. غير باش نمونطي لكم الفيديو هكا، ولكن نتوما خليوه ليله كامله وعاد عمرو في البيدو ديالكم ولا سطل ولا اللي متوفر عندكم. فهمتوني يا البنات؟ المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم. اقتصاد كيف ما قلت لكم. غادي تستافدوا معايا بزاف ديال الفيديوهات اللي كندير انا. اي حاجه كنديرها كنشاركها معكم، سواء في الطبخ ولا في الحيل ولا في الاقتصاد ولا في المصروف. اي حاجه مهمه البنات كنشاركها معكم بكل حب. حتى نتوما ما تنساونيش من لايكاتكم تعاليقكم والبارطاج الفيديو بطبيعه الحال الا عجبكم. والا بغيتوا تشوفوا سائل ديال غسيل الاواني، الطريقه ديالي باش نقتصد فيه حتى هو، غير ترجعوا للقناه. راني عاد نزلته هذا الاسبوع هذا، وديجا منزله السنه الماضيه. المهم البنات الفيديوهات اللي غادي تستافدوا منهم، لا في الاقتصاد لا في المصروف لا في التدبير، غادي تلقاهم في القناه. مرحبا بكم والف مرحبا. قناه متواضعه ديال ولاد الشعب. ما تنساونيش من لايكاتكم البنات، الله يجازيكم بخير، لان لي لايك هما اللي كيطلعوا الفيديو باش كيشوفوه ناس وحدين اخرين. تهلاو ليا في راسكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله، كيف ما العاده بوصفه جديده ولا حيله جديده. ما عرفناش شنو يكون في الفيديو الجاي. نتلاقاو ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم، احبكم في الله.